بونجور تو الموند، ان شاء الله تكونوا كلكم بخير وعلى خير. اليوم غادي نشارك معكم وصفه اللي هي تورته الليمون تارت سيترون. غادي نبداو في المقادير على بركه الله. عندنا 6 بيض بحراره الغرفه، عندنا 200 غرام سكر، 200 غرام فرينه، رشه ملح، لا ليفير، لا فاني، وزوج حبات ليمون، برش تاع زوج حبات ليمون. غادي نبداو. مع السكر نخلطوهم. رشة ملح، ونخلطو. كيما شفتوا معنا هنايا راني درت البيض مع 200 غرام سكر ورشه ملح. غادي نخلطوهم حتى نتحصلوا على خليط ابيض بيض. نبداو. بسم الله. سمحوا لي على الضغط. غادي نزيدو لا فانيليا، نزيدو معها برش الليمون ونخلطو حتى نتحصلوا على خليط رايحه البياض. من بعد اللي درنا البيض ودرنا 200 غرام سكر، درنا الفانيليا، رشه ملح ولوزيس دو سيترون. راكم تشوفوا تحصلت على هذا الخليط اللي ضاعف حجمه. بعد خلط حوالي 10 دقائق هكا غادي نديروا لا فارين تاعنا، نخلوها هكا باش من ايفيتو هاد الكويرات. نديرو ملعقه تاع خميره الحلويات ونخلطو. من الاسفل للاعلى هكا باش لا جينواز تجينا خفيفه، ونحافظوا على الهواء اللي فيها. هكا خلطوا جيدا باش نتاكدوا باللي الفارينه دخلت بيان وما بقاتش عندنا هاك. هذا اللي راكم تشوفوا فيه هذا لو زيت دو سيترون، ماهيش لا فارين. خلطوا باستمرار. كل ما حافظنا على الهواء تاع الكحكه تاعنا كل ما جات خفيفه. كون تشوفوا الفقاعات في الخليط تاع الهواء. كما راكم تشوفوا راني نزيد في لا فارين غير بشويه بشويه حتى نتحصلوا على خليط متجانس. فريمون ريحه لو زيت، ريحه السيترون
هايله. ريحتها راهي تشهي. من بعد اللي وجدت معنا الخليط راني حضرت المول ودرت فيه ورق الخبز. بون او ميم طون راني شعلت الفرن ودرته على درجه 180 درجه. بون غادي نحطو الخليط هكا. تشوفوا كيما راكم تشوفوا راني وجدت الخليط درتو في المول. دوك ندخلو في الفرن على درجه 180 درجه وتبقاو تراقبوها. كيما انا الفوغ اللي عندي نشعلو من الفوق ومن تحت ونراقبو، وغادي نتلاقاو من بعد اللي توجد لا تارت. بون غادي ننتقلوا للمرحله الثانيه. بون انايا دوك درت كاس سكر وكاس ماء، درتهم خلطتهم كيف ودرتهم فوق النار باش نتحصلوا على لو سيرو اللي غادي نشمخ به لا تارت تاعنا. بون وغادي ننتقلوا للكريمه. الكريمه تاع السيترون نحتاجو 3 بيضات، ونديرو رشه ملح فتيته ملح، وغادي نديرو كاس سكر عامر. هاوينا كاس سكر، ونخلطوا المقادير. بون سمحوا لي نسيت ما قلت لكمش المقادير اللي هما 3 تاع بيض، كاس سكر عامر، وربع حبات عصير ليمون، ربع حبات نتحصلوا على حوالي كاس عامر، وملعقه ونص تاع فرينه، و50 غرام تاع زبده. بون راني خلطت هنايا، درت 3 حبات بيض مع كاس سكر، غادي نخلطوهم ومن بعد ننتقلوا للمرحله المواليه. بون من بعد اللي درت السكر مع البيض وتشوفي تحسي باللي الخليط تحول لك الى هذا هكا ولا لك كيما هكا متجانس. بون ان نجيبوا العصير نزيدوه على البيض والسكر اللي درناه ونخلطوه كيما هكا. ومن بعد غادي نديروهم فوق النار. انايا دو بريفيرونس باش نيفيتو الحبيبات تاع الفرينه باش ما تتكورناش. بون نديرهم فخوا ستادير نديرهم على الخليط وهو بارد، وهكا ننتقلوا للمرحله المواليه. بون غادي نديروا لا فارين ولا ملعقه ونصف، بون نديروهم هكا نخلطوهم. بون رانا درنا 3 بيض، كاس سكر عامر بلس كاس عصير الليمون مع ملعقه ونصف فرينه. نخلطو ونديروهم فوق النار وتخلطي باستمرار، ستادير ديري الليكيد تاعك وتخليه فوق النار وتخلطي ما تحبسيش. وغادي نتلاقاو، غادي نرجع لكم بعد اللي نحضر لا كريم. بون اني نسيت ما قلت لكمش، من بعد اللي نديروا الخليط تحركي وتخليه حوالي 10 دقائق هكا فوق النار. بون من بعد اللي قلت تشوفوا في لا تكستور تاع الكريمه تاع الليمون تولي كيما هكا. من بعد اللي تشوفيها بالخلط المستمر
ديريها على النار حوالي 10 دقائق هكا، وبالخلط المستمر. من بعد كي تولي كيفاش نقولوا، تولي متماسكه، نزيدوا لها 50 غرام تاع الزبده. هكا باش تجي بريونت وتجينا خفيفه. جو ما تنسيش لا جينواز، عينك عليها باش تعرفي هاي لا طابت ولا لا. يفو توجور ديري خدمي كوتو باش تشوفي هاي لا خرج الكوتو تاعك ناشف، عارفي بلي لا طابت راهي نشفت. بلوتو لا جينواز راهي طابت. الكريمه تاعنا راهي وجدت، كريمه الليمون في ان بول. نغطوها هكا، ديري هذا الحافظ هذا، ديريه كيما هكا، غطيها باش ما تتشكلكش اون كروت. ما ديرش كيفاش نقولوا هكا باش تتفاداي ديرلك طبقه. ما راكم تشوفوا معنا لا كريم او سيترون راهي وجدت. هنايا قلعتها من الكاسرونه، درتها في ان بول ودرت عليها هذا لو بلاستيك هذا، ودوك ندخلها للثلاجه باش تبرد لنا. بون او ميم طون راني وجدت لو سيرو باش نشمخوا لا جينواز تاعنا. غادي نرجع لكم بعد حين. بون كيما راكم تشوفوا معايا هنايا لا جينواز راهي وجدت. انا نخليها تبرد شويه، ومن بعد غادي نقسمها على نشمخها باللو سيرو تاعنا اللي حضرناه. ومن بعد نمشي للخطوه الثالثه، نطلع لا كريم فريش ونرجع من بعد اللي نكمل ان شاء الله. غادي ندير لها لو سيرو، نشربها. بيان سور كي تقسموها خلوها حتى تولي بارده تماما هكا باش ايفيتو تقطع لكم ولا حاجه. بسم الله. وهذه الطبقه الثالثه. بون من بعد اللي قسمتها غادي نروح نطلع على كريم فريش ونعاود نرجع لكم. بون كيما راكم تشوفوا معايا غادي نطلع لا كريم فريش ونرجع لكم. خليكم معايا. لا كريم فريش 500 مليلتر. هنا 500 مليلتر معايا. بون من بعد اللي طلعت لا كريم فريش كيما راكم تشوفوا هنايا. بون من بعد اللي طلعت لا كريم فريش راني جبت لا كريم مع سيترون. هاي وينه كريمه الليمون. بون غادي نحي لها هذا كيما راكم تشوفوا.
تشوفوا هذه لا كريم فريش نقسمها، نخلي شويه للتزيين، ولو غيست غادي نخلطو مع كريم مع كريمه الليمون. بون كيما راكم تشوفوا معايا راني طلعت لا كريم فريش هايبينه، وخرجت كريمه الليمون. غادي نقسمها هنايا شويه للتزيين، هكا. هذه شويه، هذه للتزيين، وهذه غادي نخلطوها مع كريمه الليمون باش ما تجيناش قويه بزاف. ياك راكم تعرفوا لا كريم راهي تجي مع الليم ويتو تجي شويه قاصحه. نديرو هكا بيان سور على حسب الذوق، تبغي ديريها كاع تبغي سا ديبون، انا نفضل كيما هكا. وغادي تاني هنايا نحتفظ بشويه للتزيين كما قلت لكم كالعاده. التزيين يقعد اختياري كل واحد، وهذه على حسب الذوق. تبعوا الخطوات والله غير تجي اون تارت دو سيترون فريمون هايله. وسمحوا لي هذا تاني فيديو ليا، يعني مانيش متعوده، ان شاء الله نسي نطور من نفسي. وما تنساوش تشجعوني بلايكات، شجعوني بالاشتراك، بارطاجيو هكا باش نزيد نقدم لكم اكثر واكثر. بون كيما هكا جو بونس نزيد شويه برك. هذه هي هكا. نروحو ننتقدو، نجيب لا جينواز ونجيبو معاها لو سيرو، ونبداو ندريسيو في لا تارت تاعنا. بون غادي نبداو نشمخو بالسيرو كما قلت لكم، كاس سكر وكاس ماء، تخلوهم على النار حتى يتحصلوا على هاد لا كولور ريحه الصفر. وما تنساوش الجوانب باسكو بون توجور الطبقه الاولى اللي تكون سيتادير الوجه تاع لا تارت هو اللي ديروه من تحت، بالعكس واللي كان تحت ديروه الفوق هكا باش هذه الطبقه الاولى. غادي ندير لها الكريمه هكا. وفي ميزور ومن بعد الا خصك تزيدي هي بشويه. نجيبو الطبقه الثانيه، هذه الطبقه الثانيه، وغادي نشمخوها فريمون. والله لا جات بنينه، فريمون بنينه، صدقوني جربوها وردوا لي الخبر، قولوا لي في لي كومونتير. ما تنساوش توجور لي كوتي. نكرروا العمليه، نعاودو نديرو لا كريم
وكيما راكم تشوفوا هذه الطبقه اللي كانت من تحت كيما راكم تشوفوا هنايا هي اللي كانت هي اللي غادي تجي من فوق لاطاخت. بون غادي نعاود نكرر العمليه نشمخها هي تاني بلا لو سيرو. بون à propos de la crème de citron كاينه اللي دير البيض ودير السكر وتخلطهم مع لو زيست. انا ما نبغيش ندير هكا، ما كل واحد وطريقته، ويديروها فوق النار ومن بعد عاد يديروا لا فارين. انايا نفضل كيما درت باش نيفيتي لا فارين ما تتكورليش صافي. درتها على حساب عطيت لكم الوصفه تاعي كيفاش انايا ندير لا طارت وسيترون. نديرها كيما هكا بهذه الطريقه. ولو زيست نديرو في لا جينواز هكا باش كي تاكلي لا جينواز ما تحسيش بيها، ماشي كيما يكون لو زيست هنايا في لا كريم ساجين. هكا صدقوني والله غير جربوها ما غاديش تخسروا، او كونطرير غادي تدعوا لي ربي. بون نديرو نحكموا هذه نديروها هكا من بعد نحي اسيي تسقميها غير بالعقل. بون غادي نجيو لا كريم. بون كيما شفتوا معايا هنايا نجي لا كريم غادي نحي منها شويه هكا. غادي نبداو في التزيين. وهذه الكبيره باش صدقوني كي ديري اون تارت ديريها نتيا ديريها بيدك وتعرفي واش فيها وتكون بروبر ومصنعه في الدار والله لا سي ان بليزير، سي ان بليزير. وجات كي لاموس جات هايله. وفي التزيين غادي يقعد اختياري التزيين، كل واحد عنده طريقته للتزيين التورتات. انايا ما عندي حتى ايدي راني ندير فيها وراني نشوف غير بشويه بشويه. بون عندي اللوز افيلي راني حمصته درتو في الفوغ وجدته باش نديرو في الجوانب ومن بعد بون هكا صاير نخدمو بهذا. بون هذا لو بلان دو طرافاي الا شفتوه توسخ ولا سمحولي باسكو راني نصنع ندريسي في لا طارت غير بشويه بشويه. الا عندكم نصائح ولا اقتراحات ولا قولوهم لي. جيبوا هذه
وهنايا من بعد اللي درت لها الكريمه كما راكم تشوفوا معايا. غادي ننقلها لطبق تزيين كما راكم تشوفوا. هاي من هاد التورته تاعنا من بعد اللي زيناها بلوتو من بعد اللي درت لها دونك نسيي ندير لها كما راكم تشوفوا. هكا نتحصلوا على نيفو واحد هكا باش التزيين ما تجيناش جهه طالعه على جهه ولا نسيو نسكنوها بيان. غادي نخلطو كما راكم تشوفوا. كما راكم تشوفوا هنايا غادي نديرها فوق لا طارت كما راكم تشوفوا. نتمنى من الله ان شاء الله تكون بانت معاكم. غير بالعقل. غادي تجيكم كيما تاع المحلات ولا احسن باسكو درتوها في البيت ودرتوها بغامور. يعني متاكده بلي تجيكم هايله. انا راني متاكده بلي تخرج لكم 100%، سورتو الا تبعتوا الخطوات كيما درتها ما غاديش تلقاو صعوبات. وصفه سهله ماهيش وصفه صعبه. هنايا نسيو نجيبوها نيفو واحد. معليش لا شفتوها نزلت في الجوانب عادي. au contraire ça donne un goût encore. حاولوا. بون البنات لا كريم فريش اللي قسمناها في الديبيو خليتها هنايا على جنب باش نديكوري بها، نديروها هنايا في لابوش ادوي وخليكم معايا. بون البنات هنايا غادي نديكوريها. بون البنات كما راكم تشوفوا معايا هنايا راني درت لها لا كريم هاي هنا، وغادي دوك ندير لها اللوز. هذا اللوز يفيلي نديرو لها الجوانب كيما هكا.
بون هاي لا طاغت من بعد اللي وجدت معايا انا زينتها بلوز ايفيلي والشوكولاته البيضاء. التزيين يقعد اختياري. بون جات هايله بزاف بزاف، ونصيحه مني ليكم جربوها ما غاديش تندموا. واش نقول لكم، ان شاء الله نتمنى لكم فرجه ممتعه، وان شاء الله يا ربي يكون الفيديو نال اعجابكم. ما تنساوش ابوني وبارطاجيو وديروا لايك هكا باش تعطوني حافز باش نواصل في هذه القناه وبارطاجي معكم وصفاتي. وش نقول لكم، تهلاو في روحتكم، و الى الملتقى القريب. باي باي.